للواحد. هذا أبو طية. اي هذا الدليل سموه أبو طية يمكن من هذا الحجر اللي داخله. على حاجز المحص. ايه هذا المحص. ابو طية طال عمرك تشوفه. نعم نعم نعم. اجل هالطية هذه. ايه شوف مقدار السين بها. نعم. هذه مسمينه أبو طية. أبو طية على أساس إنه قاد المحص قاد نعم. الطية هذه سموه ايه. أبو طية. نعم. اي نعم. معنى الجليب هذا من هوله. هذا جليب هذه البيضة قريبة المسحوج. هذه البيضة إيه. سليبة المسحوج. جليبة المسحوج. نعم الموقع شايفينه. البيضة. أي المسحوج. أو المسحوج. ما فرق بينهم. أي حلو. طبعا ما شاء الله القلبان عددهن يا أبو سفاح كم تقريبا زليب؟ كله. أي تقريبا يعني. كل القلبان. كل النقرة. كل النقرة. فوق 70. ما شاء الله. نطلع الآن نتجه للجليب اللي بعده. هذا الجليب أيضا من هو جليبه هذا؟ جليب جعيث. اي هذا جليب جعيث ابن مخيدش. مكتوب عليه. هذا الأفغان. هذا اللي طبعا اشتغل به. اي هذا جليب جعيث ابن مخيدش. بعد نطلع على الجليب اللي بعده. هذا من هوله. مو هو نفتحه بس. موقعه. هذا طال عمرك. المنور ابن زيد. هذا جليب منور ابن زيد. نعم. أم الخناجر. شو اسمه؟ أم الخناجر. هذا أم الخناجر. بعد اللي بعده نتجه. هذا تصميم سليم أبو فهد. تصميم حبيبي. وشلون أبو فهد؟ طيب عساك طيب. اي بالله. أبوك وشلون؟ طيب لله الحمد. طبعا متجهين للجليب هذا. هذا الجليب هذا اسمه شخب الظبي. هذا شخب الظبي. لا المسحوج. للمسحوج. ها هذه حنفية مسويها أبو فهد طبعا. تخطيط. والآن يتجه الأمير للجليب عسيلان. جليب عبد الله. هذا جليب عبد الله الأسعد الله يرحمه. هذا عسيلان. نحاول قدر الإمكان أن نطلع موقع القلبان. وهذول هلي عليهن هالمقام. هذا طال عمرك. عمرك. هذا اسمه رضيمان. هذا رضيمان من هوله. جليب حزل الفديد. جليب حزل الفديد. حلو. وهذا من هوله اللي على يمناك. هذا اي هذا صليبيخ. صليبيخ منه محمد بن عجيل. محمد بن عجيل. هذا تصميم ابو ناصر الله يرحمه. هذا تصميم ابو ناصر. الفهادية. هذا الفهادية. ايه زريبة شايب ابن ناصر. نشوفها هاي تشوفون الرشيد بيفتحها. تقعد مصممة سداسية. ايه تصميم صبة. سالم الناس. حلو تصميم ممتاز جدا. وبعد نمشي من الفهادية على طبعا ما شاء الله القلبان كثيرة. لذلك الأمير كثر خير ولو يعطينا نبذة عن بعضهم بس. لا ايه نستخسر الموضوع. ايه نختصر حنا. وهذا من هو جليبه. هذا جليب. هذا جليب المرحوم حمدان. هذا الله يرحمه حمدان الفديد. اللي تشوفونه كاميرا. وهذا
أيضا شكله متعوب عليه. هذا محمد بن عزيل، وهذا جليب محمد بن عزيل. الجليب هذا شو اسمه؟ العشيرانية. واللي قبله وش اسمه جليب حمدان؟ مريسن. فريسن. ايه. نتجه للجليب هذا. هذا من هو جليبه؟ هذا جليب فنغش. هذا جليب فنغش. وش اسمه؟ مالوس. نساء طبعا الامير، لكن ما كل حادث يعني فات. جليبة فنغش. جليبة فنغش. ها طبعا. وطبعا هذا مثل ما انتم شايفين جليب فنغش بجنبه. ايه. الجليب هذا المسكر. الجليب مسكر. هذا جليب فنغش الثاني. هذا جليب فنغش الثاني. ابو وشو؟ ابو جدير. ابو جدير. اي حلو. اشوف قلبان قدامي على الجهة اليمين هذه. من هي له هذه؟ هذه لا نجري، ما حاجة عاد كل جريب نقف عليه نقول هذا. اي لا صعبة. اي احنا بس عطينا موقز. الله يعطيك العافية. طبعا شايفين الامير كثر خيره والله. احنا اخترنا قلنا الارشيد جيب لنا اي شخص يعطينا الاسامي، وهذه ما فيها يعني ادل من الامير. والقلبان شايفينه لله الحمد تقريبا 70 قليب. هذا الجليب من هوله اللي بجنب الجيب. هذا الجليب طال عمرك. عيد الرياعي. هذا العيد الرياعي الجليب. وش اسمه؟ ما تدري وش اسمه؟ الوسيع. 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 طبعا هذا احد هذا الدلو اللي انتم شايفينه عند الجليب. هذا الدلو اللي كانوا يستخدمونه بالسابق، وفي ناس تستخدمه الى الوقت الحالي. وهذا الوسيع اللي مشابك معه له جليب ثاني عاد ما ادري وشو. هذا جليبين بقرو واحد. جليبين بقرو واحد. الجليب الاخر من هو له؟ الجليب الاخر هذا المنور زيد. هذا مفضي. اسمه مفضي. منور بن زيد جليب. شكرا جزيلا لك. كلمة تقوله يا أبو سفاح للجماعة. يشكرك أول بداية. أول شيء طال عمرك نشكرك على محاضرتك. يا هلا وسهلا معنا وعلى اهتمامك بالموضوع هذا. نعم. وعلى كل حال إننا هذا تاريخ. نعم. كل له حقه يعني. اي نعم. تاريخ للي بعد مستقبل. حلو. اي زين. كلمة نصيحة للجماعة. نعم. نصيحتك أنت بما أنك الأمير، لك كلمة يعني أكثر العالم ودها لي من جماعتك من ربعك ودهم يسمعون كلمة نصيحة منك. كلمة نصيحة إنهم يتجوزون حياة أهلهم الطيبة وآبائهم وأجدادهم. يعطيك. أي العلوم الطيبة هم ما تخفى عليهم. شكرا جزيلا على هالمقابلة وحسن المقابلة. مع السلامة. مع السلامة. الله يسلمك.
يلا انزل. الآن رايح ننزل طبعا نصور. تعال ذياب ليه ما تجي؟ ما اعرف انزل زيي. ما اعرف ننزل. طبعا الآن بعدين ننزل حنا شايفين؟ بدينا ننزل بالعمارة. وين الدرسة؟ هذه العمارة وهذه فيها فرش. طبعا الجو بارد هنا ما شاء الله. أوه. والله برد عندك مكيف صحراوي. هذه المكان من أماكن الآثار. لو تلاحظ فيه كأنه درج هنا. لاحظ حتى للخروج. طبعا مع الأيام والسنين بدأت تندثر وتندفن. شايفين انهداد الحجر. شو نسوي هذا؟ طبعا هذه مكان كانت في الماضي أثناء الحرب الناس تجي هنا تقيل أو تنام القيلولة الظهر. الآن نبي نطلع من الآثار اللي حوله. مو زي وين الدرسة؟ شايفين معشعشة بعض العصافير. وينه؟ هنا ليش؟ وين الدور الثاني؟ هنا متشققة الأحجار اللي فوق في تشقق. لو تلاحظون يعني آهلة للانهيار.